مساء الخير. النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا ومن أحد الأسباب الرئيسية في إن غسالة الأطباق بتاعتي ما تنضفش كويس. ناس كتيرة ما كانتش تعرف الموضوع ده، ناس كتيرة سألتني عليه. أنا بشتري أحسن مسحوق في السوق ولكن غسالتي برضو ما بتنضفش كويس. هل الغسالة فيها مشكلة؟ هل ده عيب تصنيع؟ هل عيب مسحوق؟ لكن لازم ناخد بالنا جدا ان من احد اسباب ان الغسالة بتاعتي ما تنضفش كويس هو مدى صلابة المية اللي موجودة عندي في البيت. لازم ناخد بالنا جدا ان جميع غسالات الاطباق فيها امكانية ان هي تظبط الغسالة على مدى صلابة المية. فلازم الاول قبل ما استخدم غسالة الاطباق واظبطها على الوضع اللي يناسب المية عندي ان انا اعمل لها اختبار لصلابة المية. بعض الشركات بتنزل شريط الاختبار ده مع الغسالة، والبعض الاكتر لا، بس يعني معظم الغسالات ما بتنزلوش معايا. يعني بعض الموديلات ممكن زي بوش، ميلا، دول بينزلوا اختبار صلابة المية مع الغسالة. زي ما احنا شايفين معانا ده الجدول اللي بيبين صلابة المية، وبينزل معاها الشريط زي كده. الشريط ده انا بفتحه، بجيب كوباية مية زي ما شارح لي هنا وبحط الشريط في المية. لو طلع لي زي جدول الارشادات ده لو كله احمر هضطر اظبط الغسالة على رقم 7. دي مثلا الاختبار ده عن غسالة بوش. لو زي ما احنا شايفين كده بتبع الارشادات على اساسه بظبط الغسالة على مدى صلابة المية اللي موجودة عندي. وده بيختلف طبعا من بلد لبلد ومن بيت لبيت، من مكان لمكان، حسب نوع المية الموجودة عندي. لان صلابة المية دي بتأدي ان تكون حواجز على المسحوق، بيسبب ان هو ما يخليش المسحوق يكون رغوه اللي بتساعدني ان الحاجه تطلع نظيفه كويس. فده بيؤدي ان الحاجه تطلع مجيره او فيها مشاكل، وبيؤدي لنتيجه غير مرضيه تماما عن نظافه الحاجه اللي انا حطيتها في غساله الاطباق. فمهم جدا ان انا اعرف مدى صلابه الميه قبل ما استخدم غساله الاطباق بتاعتي عشان احصل على النتيجه اللي انا مستنيها من غساله الاطباق. لو انا ما لقيتش في الغساله بتاعتي الشريط ده اللي نازل معاها، ممكن اشتريه من اي مكان بيبيع حاجات كيماويه. بقوله عايز شريط البي اتش اللي بيبين المعادن اللي في الميه، وعلى اساسه بعرف مدى المعادن الموجوده في الميه، وعلى اساسه بقدر اظبط غساله الاطباق بتاعتي. في كل كتالوج غساله اطباق هلاقي جدول بيحدد لي لو كانت صلابة المية قد كده اظبط الغسالة على وضع كذا. وده في فيديو لاحق ان شاء الله هنتكلم عن بعض الموديلات ازاي اظبط درجة صلابة المية مع غسالة الاطباق بتاعتي عشان يعني احصل على احسن نظافة من غسالة الاطباق اللي انا اشتريتها. واتمنى المعلومة البسيطة دي تكون عجبتكم. لو اول مرة تشوفني ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يجيلك كل حاجة جديدة.